سارع لتدوين اسمك ضمن أسرع آلة صنعتها البشرية لحد الآن، مسبار باركر، والتي سوف تنطلق نحو الشمس للقيام بأول مهمة للوصول إليها، وبالتحديد إلى طبقة الكورونا، أول هالة التي تظهر حول الشمس خلال الكسوف، والتي تبلغ درجة حرارتها أكثر من 2 مليون درجة مئوي، في حين أن سطح الشمس نفسه لا تتجاوز درجة حرارتها 6000 مئوية. ولكن كيف يمكن لهذه المركبة أن تتحمل كل هذه الحرارة الهائلة؟ ومتى سوف تنطلق؟ والأهم، وأعتقد أنه السبب الرئيسي لدخولك لهذا الفيديو، وهو أننا كيف نستطيع تسجيل أسماءنا على هذه المركبة. أهلا بكم. بالبداية، إذا كنت من محبي العلوم المختلفة كالفيزياء والفلك والجيولوجيا، وتهتم بأهم الاختراعات والاكتشافات التي قد تغير طريقة حياتنا كبشر وتاريخنا على سطح الأرض وغيره من الأمور المثيرة، فأدعوك للاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وأهلا بك في قناتنا. وأيضا أحب أن أنوه أن هذا التسجيل مستمر فقط لغاية 27 أبريل أو الشهر الرابع القادم، حيث سيتم إطلاق مسبار باركر في صيف من هذا العام لدراسة تكوين وديناميكية الحقول المغناطيسية في المصادر التي تولد الرياح الشمسية، وكذلك اكتشاف السر وراء سخونة طبقة الكورونا والدور الذي تلعبه في توليد الرياح الشمسية من خلال الانفجارات الشمسية التي تولدها، وكذلك كيفية تغذية تلك الرياح، وبالتالي زيادة فرص توقع تلك الرياح التي قد تهدد وجود الأجهزة والآلات الكهربائية على سطح الأرض ورواد الفضاء ومحطة الفضاء الدولية على مدار الأرض. وتتباين درجة حرارة الكورونا من مليون درجة مئوية إلى حوالي 10 ملايين درجة مئوية، وكمعدل مليونين درجة مئوية، وبينما تتباين درجة حرارة سطح الشمس لا تتجاوز 6000 درجة مئوية. وأما بالنسبة للنواة فهي تصل إلى حوالي 15 مليون درجة مئوي. وقد تم تسمية المسبار بهذا الاسم تكريما لعالم الفيزياء الفلكية في جامعة شيكاغو يوغين باركر، وذلك من أجل لفت الانتباه لأبحاثه العلمية في مجال الفضاء والفيزياء الشمسية، وبالخصوص الرياح الشمسية التي توقعها خلال الخمسينيات، وكذلك طبقة الكورونا والتي كانت من أجلهما هذه المهمة تقريبا. وكان المقرر أن يتم إطلاق هذا المسبار في عام 2015، والذي كلف حوالي مليار و500 مليون دولار، ولكن تم تأجيلها إلى عام 2018، حيث سيتم إطلاقها، أو من المتوقع أن يتم إطلاقها في شهر آب، وبذلك سوف تكون المركبة الفضائية الأسرع على الإطلاق بسرعة تصل إلى 692 ألف كيلومتر في الساعة، وهذه السرعة كافية لقطع المسافة بين واشنطن وطوكيو في أقل من دقيقة واحدة. كما أنها سوف تدور حول الزهرة ل7 مرات، وذلك من أجل تقليل مسارها الإهليجي حول الشمس، ومن المتوقع أن يدخل في مداره حول الشمس ويستقر فيها في سبتمبر عام 2024. وسوف تكون المركبة الفضائية الأقرب على الإطلاق، حيث سيبتعد عن الشمس فقط بمسافة 6 ملايين و276 ألف كيلومتر، في حين أن المسافة بين الأرض والشمس هي 149 مليون كيلومتر. ويذكر أن المسافة بين الأرض والشمس هي ما تسمى بالوحدة الفلكية، حيث أن كل 149 مليون كيلومتر هي وحدة فلكية واحدة. ولأنها سوف تكون قريبة من الشمس إلى هذه المسافة، فسوف تكون درجة الحرارة في هذه النقطة حوالي 1377 درجة مئوي، لذلك فهي سوف تكون مزودة بدرع بسماكة 11.5 سنتيمتر في الجانب المقابل للشمس، وسوف تكون أجهزة الاستشعار والقياس الخاصة بها خلف الدرع تماما، بالإضافة إلى نظام تبريد باستخدام السوائل للحفاظ على درجة الحرارة الخاصة بها، أو درجة حرارة التشغيل الخاصة بها، بالإضافة إلى الرقاقة الصغيرة التي سوف تحمل عليها أسماءنا. وأما بالنسبة للتسجيل فسوف تجدون الرابط المباشر في أسفل الفيديو، وسوف تحصلون بعد تسجيل أسمائكم على التذكرة الخاصة بكم لزيارة الشمس. وبالنهاية أرجو منكم الاشتراك ومشاركة الخبر مع عائلتكم أو أصدقائكم أو أي شخص آخر تحبون أن يكون اسمه معكم. وإذا أحببت معرفة المزيد حول الشمس وانفجارات الشمسية ورياحه المهددة للحياة على الأرض، وكذلك انقلاب أقطاب كل 11 عاما، فاضغط على الفيديو العلوي. وإذا أحببت التعرف على آلة الانفجار العظيم القادرة على إنتاج الثقوب السوداء، فاضغط على الفيديو السفلي. وإلى أن نلتقيكم في الفيديوهات القادمة، دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.